من فترة مش بعيدة شفنا إن مجموعة من التيك توكرز اتقبض عليهم وتوجه لهم أكتر من تهمة، منها تهمة غسيل الأموال. وكتير من الناس في الوقت ده سأل هو يعني إيه غسيل أموال؟ في اللي كان فاهم ودي نسبة قليلة، وفي كتير ما كانوش فاهمين، لأن يمكن التهمة دي تحديدا مش بنسمع عنها كتير غير في السينما. وعشان نكون كإعلام مصدر المعلومة الصحيحة وأداة لوعي المجتمع، وجب علينا استضافة المتخصصين، وزي ما بيتقال كده اسألوا أهل العلم. وعشان كده النهاردة بيتجدد اللقاء مع قامة من أهم القامات القانونية في القانون الجنائي والأموال العامة، سيادة المستشار الدكتور محمد فودة، أستاذ القانون الجنائي والمحامي المتخصص في قضايا الجنايات والأموال العامة. احنا سعداء ان حضرتك منورنا المرة التانية اهلا سيادة بيك يا المستشار. فندم، اهلا أهلا بيك، انا بيك. سعيد جدا بوجودي معاكي. الله يخليك. بص يا فندم، لما حصلت مشكلة التيك توكرز دي والتصق بيهم تهم زي خدش الحياة وحاجات منافية لتقاليد وعادات المجتمع فهمناها، لكن لما توجه لهم تهمة غسيل الأموال المعظم ما فهمش يعني إيه غسيل الأموال. إيه هو بقى غسيل الأموال من وجهة نظر القانون؟ طيب، يعني كبدايه وقبل الدلوف الى مضمون هذه الجريمه وتعريفاتها وفقا لما تفضلتي، فان هذه الجريمه مم. هي جريمه مستحدثه حديثه العهد بالقانون المصري وحديثه العهد بالمحاكم المصريه وحتى حديثه العهد بسلطات التحقيق. مم. فاول قانون وضع لتجريم هذه الجريمه مم. هو كان القانون رقم 80 لسنه 2002. مم. فالقانون المصري لم يعرف جريمه غسل الاموال قبل 2002. مم. فدعيني أقول أن هذه الجريمة هي جريمة ذات طبيعة خاصة ولها عدة شروط ولها عدة أركان، مم. وهي جريمة من الجرائم المنظمة. يعني إيه؟ مم. هنفترض أثناء حديثي مع سيادتك في الحلقة أن هناك جريمة ارتكبت، وهذه الجريمة تسمى جريمة المصدر. هذه جريمة المصدر أو الجريمة الأصلية معناها مم. ان انا عندي جريمه ارتكبت اي من الجرائم او اي من الطرق الغير مشروعه نتج عنها اموال، ما تسمى المتحصلات عن الجرائم. هذه المتحصلات ياخذها الفاعل في شان جريمه غسل الاموال ويقوم بغسلها او تدويرها او تبييضها او حتى غسيلها. مم. وبالمناسبه هذه المصطلحات هي مصطلحات صحيحه، مم. حتى لا يقال ان هذا المصطلح هو غسل اموال فقط أو تبييض أو أن مصطلح الغسيل هو مصطلح خاطئ. لا، هناك بعض التشريعات أخذت بالغسيل، وهناك بعض القوانين أخذت بالتبييض وخلافه. مم. ولكن في القانون المصري فالمشرع المصري اعتنق مصطلح غسل الأموال، مم. وفي اعتقادي أنا أن هذا هو المصطلح الأنسب والأليق في شأن هذه الجريمة. يبقى إذن نخلص من هذا الحديث أن جريمة غسل الأموال هي جريمة تبعية، جريمة لاحقة على جريمة أخرى. يستحيل قيام جريمة غسل الأموال إلا إذا كان هناك جريمة ارتكبت تحصل منها أو كان نتاج ارتكاب هذه الجريمة أموالا نريد أن نضفي عليها المشروعية عن طريق أن احنا هنضعها في قنوات مالية مشروعة أو ما إلى ذلك، وفق ما سنشرح وسنتفضل الآن طب مع خليني سيادتك.